سن المراهقة هو أخطر سن ممكن يمر على الإنسان في عمره، وعشان كده حلقة النهاردة ورغم إن هي مرعبة وفي نفس الوقت فيها جريمة بشعة إلا إن هي برضه تعتبر حلقة توعية من الدرجة الأولى. ابتدت الحكاية من بعد ما الشاب أكرم خلص الدراسة بتاعته في الثانوية العامة. أكرم من قرية ريفية، لكن أهله ولله الحمد ميسورين الحال، وعشان كده بعد ما خلص دراسته وجاب مجموع كويس جدا قدم في كلية هندسة في جامعة من الجامعات الخاصة. ولأنه كان مطلوب منه إنه يحضر محاضرات يوميا فاضطر إن هو يتنقل من بيته اللي في محافظة من محافظات صعيد مصر لسكن جامعي في القاهرة. في البداية دور على شقة أو سكن خاص لكنه ملقاش، وبعد تدوير وحيرة لفترة جه ابن عمه واقترح عليه اقتراح. ابن عمه قال له ايه رأيك بقى لو جربت ان انت تسكن في سكن طلابي، يعني سكن قريب من جامعة القاهرة. هو مش سكن جامعي بالمعنى الحرفي، هو سكن للطلاب وتابع للإدارة بتاعة السكن الخاصة بالجامعة، لكنه مش لطلاب جامعة القاهرة وبس، وده لأن هو أغلى من السكن الجامعي بشوية. هو سكن يعتبر خاص لكنه سكن للطلبة المغتربين برضه، وبيطبق عليه نظام السكن الجامعي. الفكرة كانت كويسة جدا، وعشان كده أكرم اقتنع بيها وقدم ورقه في السكن ده واتقبل فيه. ومن بعد ما جهز شنطته وحاجته وسلم على أهله عشان يستعد لحياته الجامعية راح على السكن. وهنا قابله المشرف وخده من ايده وطلعه عشان يوريله الأوضة بتاعته، الأوضة اللي كانت في مبنى كبير، بس ده ما كانش المبنى الوحيد للسكن. السكن كان بيتكون من 4 مباني كبار، 2 للطلاب اللي من وجه بحري والمحافظات الساحلية زي السويس إسماعيلية وغيرها من المحافظات، و2 لطلاب وجه قبلي والصعيد. وخلونا نرجع لأكرم بقى اللي طلع مع المشرف واستلم المكان اللي هينام فيه. والمكان اللي هينام فيه ما كانش أوضة منفصلة، ما كانش ليه لوحده يعني، لا، دي كانت أوضة كبيرة فيها 3 سراير، وده معناه إن أكرم هيقعد في الأوضة دي هو و2 كمان. وده فعلا اللي حصل. كان موجود في الأوضة 2 طلاب من نفس سنه تقريبا، طالب اسمه أحمد وده من محافظة سوهاج وكمان في سنة أولى هندسة زي أكرم بالظبط، والتاني اسمه أدهم وده من المنيا بس كان في كلية مختلفة وكمان في سنة تانية. اتعرف عليهم أكرم وابتدوا يتكلموا ويدردشوا مع بعض، بس وسط كلامهم لاحظ أكرم إن أحمد زميله في نفس الأوضة واللي هو كمان من سوهاج زي ما ذكرنا يعني قبل كده، لاحظ إن هو مش مظبوط. يعني ساعات بيتكلم بسرعة وبيضحك بهستيرية على أي حاجة تتقال، وساعات بيتكلم عادي، وساعات بيسكت، وساعات يبص حواليه كأنه شايف حاجة محدش شايفها غيره. استغرب أكرم من طريقة أحمد ومن تصرفاته، لكنه ما حطش في باله، خاف يسأله عن طريقته دي عشان ما يحرجوش. بس في نفس الوقت برضه أكرم فضل دماغه مشغولة بتصرفات أحمد الغريبة دي. كان عاوز يسأل أدهم واللي هو زميلهم التالت، عايز يسأله عن تصرفاته دي، لكن ما جاتش الفرصة. المهم إن هما بعد ما خلصوا كلامهم وأكلوا سوا جه ميعاد النوم. أصل النوم كان لازم يبقى بدري لأن أكرم وأحمد وأدهم عندهم محاضرات الصبح. وفعلا طفوا النور وراح أدهم على السرير اللي جنب سرير أكرم، وأحمد نام على السرير اللي قصادهم، وابتدوا الاتنين يناموا ما عدا أكرم بطل قصتنا. أكرم فضل صاحي، كان ماسك التليفون بتاعه وبيقلب فيه وهو حاطط الهاند فري كده في ودانه لأنه مش متعود ينام في مكان غريب عن بيته. مرت ساعة والتانية وأكرم عمال يتفرج على فيديوهات تشغل وقته أو تخليه حتى ينام، لكنه فجأة وفي وسط ما هو قاعد حس إن هو عاوز يدخل الحمام، فقام من مكانه وراح على الحمام ورجع تاني على سريره. بس الغريب بقى إن هو أول لما قعد على السرير لاحظ إن أحمد مش نايم في مكانه. أحمد كان واقف عند باب الأوضة. طب هتقولي شافه إزاي وهي الدنيا ضلمة؟ هقول لك وقتها إن كان الجو لسه ما بقاش ساقعة قوي لأن هما كانوا في شهر أكتوبر، وعشان كده كانوا سايبين شبابيك الأوضة مفتوحة، وعلى النور اللي كان جاي من الشبابيك قدر أكرم إن هو يشوف أحمد وهو واقف ومدي وشه للباب المقفول ومدي ظهره للأوضة. استغرب أكرم، كان لسه هيصحي أدهم بس قبل ما يقوم من على سريره ومرة واحدة كده لقى أحمد لف وشه وبص عليه. وقتها أكرم حس برعب كأن أول مرة في حياته يحس بالرعب ده. أحمد عينيه كانت بيضة تماما، ملامحه كانت جامدة وماشي زي المتخدر أو اللي متنوم تنويم مغناطيسي. في الوقت ده أكرم اتجمد في مكانه وأحمد بقى يقرب منه خطوة بخطوة. فضل يقرب ويقرب ويقرب لحد لما بقى واقف بالظبط جنب سريره، وفي حركة مش مفهومة قرب أحمد وشه من أكرم وشم فيه. وقبل أي كلام في وسط السكوت المرعب ده اتكلم أحمد بصوت مختلف عن صوته وقال لأكرم ما تطلعش صوت، احنا بنتضايق من الأصوات، نام. وبنفس مشيته العجيبة دي لف أحمد وراح ناحية سريره ونام.
استغرب أكرم، اترعب، ومن غير كلام كتير حط البطانية الخفيفة اللي كان جايبها معاه على وشه وراح في النوم. وتاني يوم الصبح راحوا كلهم على دراستهم. وبعد ما اليوم ده ما خلص رجع أكرم للأوضة اللي لقى فيها أدهم، ودي كانت فرصة كويسة جدا لأكرم عشان يحكي له عن اللي حصل أو عن اللي عمله أحمد امبارح، وكمان عن تصرفاته الغريبة ككل. وفعلا حكى له وسأله عن أحمد وعن غراباته دي. أدهم قال لأكرم وقتها إن أحمد كان ساكن هنا السنة اللي فاتت. أصل أحمد مش طالب جديد في سنة أولى يعني، ده بيعيد السنة. بس بعد السنة اللي فاتت حصلت حاجة غريبة قوي في المطعم اللي عند المباني بتاعت وجه بحري. المطعم ده المفروض إن الطلاب بيتجمعوا فيه مرتين، مرة وقت الغداء ومرة وقت العشاء. والفطار كده كده معظم الطلاب بياخدوه وبياكلوا في أي حتة، لكن الغداء والعشاء لازم يكونوا في المطعم لأن هما بيبقوا خضار ولحمة وفراخ. المهم إن السنة اللي فاتت وفي الترم التاني بالتحديد كان في طالب قاعد بياكل في حاله، وكان قصاده قاعد طالب تاني كمان. وفجأة قام كده الطالب الأولاني وضرب الطالب التاني بكل قوة، ضربه بالأقلام، ضربه برجليه، لحد لما الناس كلها اتدخلوا وبعدوهم عن بعض. والحقيقة إن وقتها محدش قدر يعرف سبب الخناقة دي، لكن مع الوقت وبعد ما إدارة السكن منعت الاتنين دول إن هم أصلا يدخلوا المطعم لمدة تقريبا أسبوعين، كل واحد فيهم كان بعيد عن التاني، وفضلوا بعيد كده لحد لما الأسبوعين دول عدوا وابتدوا هما الاتنين يدخلوا المطعم من تاني. وفي ليلة غريبة ما طلعلهاش قمر كان الطالب الأولاني ده جوه المطعم وكان قاعد بياكل. وقتها دخل عليه 3 من الطلاب، الطالب اللي ضربه ومعاه 2 زمايله. ال3 لما دخلوا المطعم ما كانش فيه غيرهم، أو بمعنى أصح ما كانش فيه غير 2، الطالب الأولاني اللي كان قاعد بياكل وطالب تاني غيره خالص. مشوا الطالب الوحيد ده وخرجوه بره وطفوا نور المطعم عليهم، واستغلوا ان العاملين في المطعم قاعدين بره. راحوا 2 كتفوا الولد وزميلهم اللي اتضرب بدأ يضربه. بس تفتكر بقى ضربوا بايه؟ ضربوا بالسرفيس اللي بياكل عليه. ومن سوء الحظ ان السرفيس ده كان السن بتاعه حامي جدا، حامي كده تقريبا شبه السكينة الحامية، وعشان كده لما اتضرب بيه الطالب الاولاني اتسبب له في قطع عرض في رقبته، بمعنى اوضح يعني اتذبح. ال3 لما شافوا منظر الدم بسبب النور البسيط اللي كان جاي من باب المطعم المفتوح طلعوا يجروا على بره. وقتها اللي شغالين في المطعم دخلوا واكتشفوا المصيبة دي، وطبعا بلغوا البوليس اللي بدوره جه وابتدى يحقق في اللي حصل ده. والتحقيق ما كانش مجرد تحقيق في خناقة عادية جدا بين 2 طلاب، لا، ما هو الطالب اللي اتضرب بالسرفيس واتذبح ده مات. وفعلا التحقيق ظهر الحقيقة، والحقيقة ان ال2 طلاب دول كان في بينهم خناقة بسبب بنت زميلتهم في نفس الجامعة، والبنت دي للأسف كانت بنت مش كويسة، وكانت معشمة ال2 بالحب، وفي نفس الوقت كانت بتستغلهم وبتاخد منهم فلوس وبتاخد محاضرات وحاجات كتير جدا، محاضرات ممكن تكون ما حضرتهاش بس بتاخدها منهم. ولما الطالب الأولاني وصل له كلام ان الطالب التاني أصلا بيكلمها أو بيقرب منها، ما راحش سأل ولا اتكلم معاه، لا، ده ضربه على طول وقت ما كانوا في المطعم. وطبعا الطالب التاني ما سكتش عن اللي حصل، ده راح حكى لناس بلدياته موجودين معاه في نفس السكن وعملوا له الكمين اللي مات فيه. وللأسف ال3 مستقبلهم يعتبر ضاع لأن هم اتحولوا للمحاكمة وراحوا الأحداث بسبب سنهم الصغير، وفي نفس الوقت اتفصلوا من الجامعة اللي هم فيها. لكن الحكاية ما وقفتش لحد هنا، ده من وقتها والمطعم اتقفل لمدة حوالي 3 أسابيع تقريبا، وبقى الأكل بيتعمل في أوضة من أوض واحدة من المباني، وده كان المطعم الاحتياطي. بس الأوضة دي إدارة المطعم كانت محتاجاها كمخزن، وعشان كده رجعت فتحت المطعم من تاني. لكن المطعم لما اتفتح ابتدت تحصل جواه حاجات غريبة. مرة طالب يحلف إن هو شاف جواه نفس الطالب اللي اتقتل وهو واقف وبيبرق له، ومرة يشوف خيالات. وطالب تاني بيحلف إنه هو قاعد بياكل ومفيش أي حد أصلا قصاده، فجأة لقى الطالب اللي اتذبح قاعد قصاده وهو مذبوح وبيبص له وهو بيضحك. وفضل المطعم على الحال ده لحد لما أحمد في يوم من الأيام نزل بالليل وده عشان يتعشى. وقتها المطعم كان هس هس وما كانش فيه حد، وحتى العاملين اللي في المطعم كانوا قاعدين براه وكانوا بيتفرجوا على ماتش. المهم إن أحمد دخل وخد الأكل معاه وقعد ياكل، بس فجأة العمال بتوع المطعم سمعوا صوت صرخات عالية جدا من جوه، فدخلوا جري، وعند دخولهم اكتشفوا إن النور مقفول. فتحوه وبصوا قصادهم عشان يتفاجئوا بإن أحمد واقع على الأرض ودماغه متعورة. اتنقل أحمد على المستشفى، وبعد ما فاق وخيطوا له الجرح اللي في راسه ده حكى لهم عن اللي شافه. قال وهو بيحلف إنه وهو قاعد بياكل لقى حد بيفتح التلاجة. استغرب، وده لأنه هو كان قاعد لوحده والعمال كلهم أصلا كانوا بره، فنده على اللي واقف ومديله ظهره، ولما ما ردش عليه
حدفه بعلبة كانت فاضية كانت جنبه. بس أول لما عمل كده أحمد بيحلف بالله إن هو حس إن الكرسي بتاعه اللي كان قاعد عليه بيتقلب فجأة، وفجأة كده لقى نفسه اترفع لفوق ونزل على دماغه. وبس يا سيدي. ومن وقتها والمطعم اتقفل شوية كده ورجع اتفتح تاني. بس بعد ما اتفتح بأيام حصلت فيه كارثة. واحد من العمال كان بيشغل الخلاط عشان يعمل صلصة، وفجأة وهو ماسك الخلاط اتكهرب. الكهرباء مسكت فيه لحد لما مات. ومن وقتها والمطعم اتقفل نهائيا، وبقى المطعم التاني اللي هو في الأوضة يعني بتاعت المخزن دي بقت هي المطعم الرئيسي. أما عن أحمد وتصرفاته الغريبة فهي بقت كده من وقت اللي حصل له ده. ومن وقتها وأحمد بيعمل حاجات غريبة جدا، ساعات بيتكلم بسرعة، ساعات بيتكلم وهو نايم، ساعات بيمشي وهو نايم. وعشان كده بنقفل باب الأوضة عليه كويس جدا عشان ما يخرجش منها. لما أدهم خلص كلامه أكرم ما كانش مصدقه، وعشان كده نزل وبص على المكان بتاع المطعم، وفعلا لقى زي ما أدهم قال بالظبط. وعشان يتأكد أكتر سأل أحمد اللي أكد له الحكاية اللي حكاها له أدهم، وكمان حكى له تفاصيل أكتر هو شافها. وحلف له أحمد إن هو من وقتها وهو مش مظبوط. أوقات بيحس إن هو تايه، أوقات بيحس إن هو مش دريان بنفسه ولا حتى بتصرفاته. أما عن المطعم اللي جنب المبنيين بتوع وجه بحري فالمطعم ده فضل مقفول لحد لما بعد فترة اتهد واتبنى مطعم تاني بالقرب منه. وبالنسبة لأحمد واللي بيحصل له، أكرم بيقول إن أحمد ساب السكن، بس لحد دلوقتي هو وأدهم وزميلهم التاني مازالوا بيشوفوا حاجات غريبة في الأوضة. وبس كده. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة وحكاية النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. سلام عليكم.